بالحق انا ايش نقول، كان جيت معناها j'ai pris هكايا الحاجة اللي تساعدني، ولا كان جيت عملت le bon choix هكا، وكيما قلت انت نهز التليفون ونهز روحي معناها. Bien sûr, c'est le bon choix، تغادر المكان. اسمعني اسمعني اسمعني، لحظة لحظه. راه كي باش تحكي على الحكاية تقول كارو شبيه ما خرجش وشنو، اي واحد وقت اللي كان تحطه على الشاب في ال position نتاعو هو راه ما خرجش، اكد لك. حتى اسمعني اسمعني، ليه ليه ليه؟ كر عنده تستوستيرون، اسمع اسمع، كر. اسمع، مش حيوانات، مش حيوانات محمد. اي صحيح مانيش حيوان. اسمع اسمع. اسمع محمد. انت في الوقت هذاك انت فما حاجات في مخك contrôlées تولي بالرسمي ما عادش تخمم، ما عادش حيوان، تولي حيوان. ما عادش تخمم بالرسمي يعني. تولي حيوان، تولي حيوان. واحد ما عادش نجم thinking معناها straight، مخك ما عادش تولي مخك في الغريزة تغلب. مخك يتشمع. بالضبط، تقول كاو فرصة كاو ريت اي حشوه معناها في الحياة نتاع الانسان الزبي هو مخه. اكثر حاجة تحشوك في الدنيا مخك الزبي. اسمع، اكثر حاجة عملك sabotage. تخمم بالصحيح جوك باهي، ما كي ما تخدمش مخك وقت اللي حتى كي تخدم مخك مرات مخك هو يعمل لك sabotage، تحشي لك في اي بلاصه، في اي نحكيك مش هذا الوضعية ديك، في اي cas معناها.